الخيار 4 دراهم اليوم بسوق الجملة، 4 دراهم الخيار. بالنسبة les choux درهم الكيلو les choux. بالنسبة للشيفلور 2 دراهم، الثمن ديال الشيفلور اليوم 2 دراهم. الاخوان، بالنسبة للقرعه courgette اليوم راه كاينه 3 دراهم حتى ل 4 دراهم، من 3 دراهم حتى 4 دراهم، راه السوق دايرة 4 دراهم. بالنسبة للبطاطا اليوم 250 درهم للصندوق، يعني واحد 7 دراهم الكيلو حتى ل 7 ونص تقريبا. المهم كاينه 7 دراهم حتى ل 7 ونص، هادشي اللي كاين، من 7 دراهم 7 ونص بطاطا. بالنسبة للبصله الخضاريه كاينه 50 ريال، كاينه 60 ريال، وهذه اللي كتشوفوا فيها دابا راه السوق مليحه، دايرة 4 دراهم، هذه 4 دراهم. الاخوان، ثمن البصل اللي راه باقي غالي شويه. بالنسبة لهذه الحمراء هذه راه 12 درهم، وهاد البيضة هذه 12 ونص. هذا هو الثمن. البصله باقا غاليه، علاش؟ الله اعلم. المهم 12 ونص البيضه، وبالنسبة للحمراء راه كاينه 12 درهم. وكاين الجو. خويا حمزه، شحال الليمون؟ الليمون الاخوان ديال العصير 6 دراهم هنايا عند خويا حمزه، 6 دراهم راه كاين. المهم كاين الماء، راه كاين الماء مزيان، 6 دراهم. بالنسبة للقرعه الاخوان راه كاينه 5 دراهم حتى ل 6 دراهم، راه السوق حتى ل 6 دراهم. القرعة هذه ديال هواره ياك؟ هذه القرعة ديال كلميم الاخوان مليحه، من 5 دراهم حتى 6 دراهم. الاخوان، بالنسبة للخيزو راه كاينه 3 دراهم، 3 ونص. بالنسبة للفت كاينه 3 دراهم ونص، 4 دراهم. الدنجال 3 ونص. بالنسبة للفلفله كاينه 10 دراهم، 10 ونص، والفلفله الحمراء كابي كاينه 11 درهم. بالنسبة للباربه 2 دراهم، القوق 5 دراهم، بالنسبة للبسباس 2 دراهم. بالنسبة للكورجيطه دايرة مليحه، 4 دراهم الكيلو. شحال الحاجة هذه؟ 4 دراهم. 4 دراهم الكيلو. بالنسبة للوبيا اليوم 11 درهم، 11 درهم اللوبيا. بالنسبة للجلبانه 8 دراهم، بالنسبة للفول 4 دراهم. عبد واحد، شحال بطاطا الحمراء اليوم؟ شحال الحمراء؟ 7 ونص. بالنسبة للمطيشه الاخوان اليوم كاينه 4 دراهم حتى ل 5 دراهم.